مساء النور والهنا والياسمين على احلى جمهور مشاهدي الجزائرية 1. اليوم موضوعنا تجاوز المحن. ما كانش اللي ما تمحنش في حياته. هادو كاع زيدي معاهم دوك راهو ضيف في لمه الحراير. وراه ضيف عندنا في لمه الحراير. كاين بزاف des personnes يحبوا يلعبوها courageux، يحبوا يلعبوها هما اقوياء solides. solides. انا لا لا، انا شغل حاجة ما تكسرني، بصح واش يدير وفات يدير كبت. انا مشكلتي ما نحبش نشكي ونبكي لنفسي. المرأة المحن صنفتها ممكن على الجانب العاطفي برك. كيما يقول لك امشي جنب الحيطة واقول يا رب السترة اللي هكاك ما ما يافونسيش في حياته. ما يافونسيش. جمهورنا الكريم الله يعطيكم محنتها. كنا صغار في الحومة، يعني اللي يجيب اسم bizarre هو اللي يربح. عندي صاحبي مسمي روحه crazy الاخر، فهمتني؟ خسرت من هنا يبقى. gangsta تاك تاك هاي ما. صح، كنت عندك عصابة اشرار. انسي اللي صرا بينك وبيني، يلي راك ليا بعيدة، غير ولي يا لحبيبك ونحلو صفحة جديدة.